انت رايحة على كارفور صح؟ لا عم بسأل، عم أكد على الموضوع بس، أنا عرفته، أنا بس عم أكد على الموضوع. صرنا زمان ما عملنا هيك، ما عملنا زمان. امبارح الكارفور رحنا عليه، كنت بدي اجيب ماكينة القهوة فيها بس market. صرتوا تسألوني ليش ما جبتها، طلع بس market. كلهم مع مصاري يعني، كل هالعالم مع مصاري. ليش انا علي ما علي؟ اذا بسمع واحد عم بيقول ما معي مصاري لا هشم جم جم. اذا بسمع واحد عم بيقول لي فندا مخنوقه بدي هشم جماجمكم. واحد يقول لك كيف. زمان ما نزلنا تسوقنا. ايه عن جد؟ يا سلام يا سلام. ايه بتعرفوا شغله؟ حتى انا ادمنت الموضوع عن جد. بقينا قديش، شهر ونص ولا شهرين؟ ضل عم شهر ونص بس عم نروح وبنشتري وبنجيب اغراض للبيت. هاي نشعر في الملل، صرنا يومين حاسين بالملل عن جد. بس انا زمان ما اشترينا ثياب وبضعنا للبيت، هيك قصدي يعني. ايوه فهمت عليكي. يلا عندك هلا تسوق المدرسة، عندك تجهيزات المدارس هلا. لكن عندي. تفضلي خليني اشوف اذا هون بنلاقي market، بس هون لازم لانه الفرع رحنا عليه بس market، فهون قبل ما بظن ماكينة القهوة. انا اغراضي بعدين بتأمن على خلصي اخر شيء بنشوف بنتنور، بنشوف ماكينات القهوة وهاي، نجيب وحده نحط بقلبها البن وتعمل لنا اياها fresh. انا بدي اتجوزها لبعض الماكينات اللي عندي. صار عندي كثير ماكينات. ليش انا بلتقي فيهم كلهم؟ لايك والله ما في والله بلشوا، وهدول منين عم بيجوا؟ ليش انا علي ما علي؟ اذا بسمع واحد عم بيقول ما معي مصاري لا هشم جم جم. اذا بسمع واحد عم بيقول لي فندا مخنوقه بدي هشم جماجمكم. واحد يقول لك كيف. زمان ما نزلنا تسوقنا. ايه عن جد؟ يا سلام يا سلام. ايه بتعرفوا شغله؟ حتى انا ادمنت الموضوع عن جد. بقينا قديش، شهر ونص ولا شهرين؟ ضل عم شهر ونص بس عم نروح وبنشتري وبنجيب اغراض للبيت. هاي نشعر في الملل، صرنا يومين حاسين بالملل عن جد. بس انا زمان ما اشترينا ثياب وبضعنا للبيت، هيك قصدي يعني. ايوه فهمت عليكي. يلا عندك هلا تسوق المدرسة، عندك تجهيزات المدارس هلا. لكن عندي. تفضلي خليني اشوف اذا هون بنلاقي market، بس هون لازم لانه الفرع رحنا عليه بس market، فهون قبل ما بظن ماكينة القهوة. انا اغراضي بعدين بتأمن على خلصي اخر شيء بنشوف بنتنور، بنشوف ماكينات القهوة وهاي، نجيب وحده نحط بقلبها البن وتعمل لنا اياها fresh. انا بدي اتجوزها لبعض الماكينات اللي عندي. صار عندي كثير ماكينات. انت رايحة على كارفور صح؟ لا عم بسأل، عم أكد على الموضوع بس، أنا عرفته، أنا بس عم أكد على الموضوع. صرنا زمان ما عملنا هيك، ما عملنا زمان. امبارح الكارفور رحنا عليه، كنت بدي أجيب ماكينة القهوة فيها بس market. صرتوا تسألوني ليش ما جبتها، طلع بس market. كلهم مع مصاري يعني، كل هالعالم مع مصاري. ليش أنا بلتقي فيهم كلهم؟ لايك والله ما في والله بلشوا، وهدول منين عم بيجوا؟ ليش أنا علي ما علي؟ إذا بسمع واحد عم بيقول ما معي مصاري لا هشم جم جم. إذا بسمع واحد عم بيقول لي فندا مخنوقة بدي هشم جماجمكم. واحد يقول لك كيف. زمان ما نزلنا تسوقنا. ايه عن جد؟ يا سلام يا سلام. ايه بتعرفوا شغله؟ حتى انا ادمنت الموضوع عن جد. بقينا قديش، شهر ونص ولا شهرين؟ ضل عم شهر ونص بس عم نروح وبنشتري وبنجيب اغراض للبيت. هاي نشعر في الملل، صرنا يومين حاسين بالملل عن جد. بس انا زمان ما اشترينا ثياب وبضعنا للبيت، هيك قصدي يعني. ايوه فهمت عليكي. يلا عندك هلا تسوق المدرسة، عندك تجهيزات المدارس هلا. لكن عندي. تفضلي خليني اشوف اذا هون بنلاقي market، بس هون لازم لانه الفرع رحنا عليه بس market، فهون قبل ما بظن ماكينة القهوة. انا اغراضي بعدين بتأمن على خلصي اخر شيء بنشوف بنتنور، بنشوف ماكينات القهوة وهاي، نجيب وحده نحط بقلبها البن وتعمل لنا اياها fresh. انا بدي اتجوزها لبعض الماكينات اللي عندي. صار عندي كثير ماكينات. انت رايحة على كارفور صح؟ لا عم بسأل، عم أكد على الموضوع بس، أنا عرفته، أنا بس عم أكد على الموضوع. صرنا زمان ما عملنا هيك، ما عملنا زمان. امبارح الكارفور رحنا عليه، كنت بدي أجيب ماكينة القهوة فيها بس market. صرتوا تسألوني ليش ما جبتها، طلع بس market. كلهم مع مصاري يعني، كل هالعالم مع مصاري. ليش أنا بلتقي فيهم كلهم؟ لايك والله ما في والله بلشوا، وهدول منين عم بيجوا؟ ليش أنا علي ما علي؟ إذا بسمع واحد عم بيقول ما معي مصاري لا هشم جم جم. إذا بسمع واحد عم بيقول لي فندا مخنوقة بدي هشم جماجمكم. واحد يقول لك كيف. زمان ما نزلنا تسوقنا. ايه عن جد؟ يا سلام يا سلام. ايه بتعرفوا شغله؟ حتى انا ادمنت الموضوع عن جد. بقينا قديش، شهر ونص ولا شهرين؟ ضل عم شهر ونص بس. عم نروح وبنشتري وبنجيب اغراض للبيت. هاي نشعر في الملل، صرنا يومين حاسين بالملل عن جد. بس انا زمان ما اشترينا ثياب وبضعنا للبيت، هيك قصدي يعني. ايوه فهمت عليكي. يلا عندك هلا تسوق المدرسة، عندك تجهيزات المدارس هلا. لكن عندي. تفضلي، خليني اشوف اذا هون بنلاقي market، بس هون لازم، لانه الفرع رحنا عليه بس market، فهون قبل ما بظن ماكينة القهوة. انا اغراضي بعدين بتأمن عمل. خلصي اخر شيء نشوف بنتنور، بنشوف ماكينات القهوة وهاي، نجيب وحده نحط بقلب البنت وتعملنا اياها fresh. انا بدي اجوزها لبعض الماكينات اللي عندي. صار عندي كثير ماكينات. صار وقت شو؟ التسوق، التسوق صرنا زمان ما تسوق. وضع الرجل بس طيب وين رايح؟ نزله على السوق، ما بعرف دخلت محل. ما بدي اروح هنيك، لا رايح دغري على اللحمة. امشي، بدي اروح اخذ اول شيء منظفات، اخذ اشياء اللي بدي اياهم، المهمات. عربيات الكارفور بيعجبوني. كبار ايه. لا بيعجبوني انه بالمشي، مو لانه كبار، لانه كبار ما بيعجبوني اكيد، بس حركتهم سهلة. انا برايي استلم عنك هي. okay ناخذنا شوية مأكولات. okay شوفوا زوجي شلون بيفكر فيني، بحب يعرف. خلص حاج حاج حاج، في عندي لانه بالبيت. اكيد حاج. ايه حاج طبعا. طيب في عندنا الكيكات اللي هون. okay هاي الكيك بيحبوها الاولاد، وهاي خلينا على هاتي عمي حبيبتي شمات اللكعي بركة. ايه ايه ضروري. شمات اللكعي خدي. في هاي ممكن اطيب اتوقع، ما بعرف. انا هي انا اخذنا الفراولة لانه عن جد ما ضل عندهم يا علي. okay يا علي. الاولاد ما عطلوا بالمدرسة على فكرة، بحس لهلا. بس بالمدرسة كان اول هدول للمدرسة، هدول عم ضلوا هدول للبيت، نفس الشيء بالمدرسة ولا نفس الشيء، ما راح عليهم شيء. خدي لهم على فكرة راني ما بعرف اذا بيشربوا كثير طيب. بدك juice هذا؟ بحبوا هدول. انا هن هدول. ايه بس دي هذا كثير كثير طيب. يلا خدي منه. okay كوكتيل اللي فوق. هذا كوكتيل، امسكي امسكي. هلا وحده كوكتيل وحده مانجو ما بأثر. خدي تنتين، بناخذ تنتين مانجو. ما شاء الله اربع علبة بيومين خالصة. ما عم اقول لك عرفان انا مجاعة، امشوا. شو شو قصدك؟ كلام كلمات امي هدول كلهم. ايش في مجاعة؟ ايش خبر؟ ايش صاير؟ اللي بجنوا عليه الاولاد، مو بس الاولاد حتى نحن. انا بجي لهون على الاشياء الدسمة. مارشميلو، هاي المارشميلو خدي، مو هدول؟ شوي، لا ثواني. ما انت اخذت من هاي انا، هذا طيب. لا لا. طيب ها رجعوا، لا لا رجعوا. ها انت ليش عم تتدخل؟ ما عاد بدي. شوفيها، مطي حالك لفوق شوفيها. لا اللي فوقها هاي. ايه هاي اخذتها. شو اسفنج جلي؟ شو حبيبي هاي صغيرة حبيبتي مشان ما تفتحوها هلا بياكلوها قاعدة وحدة. فهمت عليك. ايه اذا هيك okay، انا قلت بجيبها الصغيرة مشان بيفتحوها وبيخلصوا ولا ما تضل مفتوحة. بعدين ننوش صحيح عندك هدول اللي بيجوا بيسكروا من فوق من الشيء اللي جايبتيه، بيجوا مسكرين كثير. هالشغلة عجبتني، واحد بيحافظ على الشغلة. طبعا. هون بدك شيء من هون؟ هون بدي هدول البلاترات الصغار. هدول هدول انا عندي بالبيت، بس أنا صحيح، معناتها ما بقى تجيبي لهم من هدول، خلص ما زال عندك بخلصوها بتجيبي لهم من هدول. طيب عرفتي؟ حاضر. هدول بيخلصوا على اسنان الولد بسرعة. عن جد. هذا القسم، هدول مارشميلو كلنا كون بدك اياهم. لا لا هذا لفته كمان طيب ما في شيء. طيب يلا روحي ليش. هدول حبيبي كمان عاملين عليهم عرض، خدي لهم اياهم هدول ثلاثة سوا، حطيهم مع هداك. لا لا ترى في اشياء بيعمل بتعرفوا بيعمل خروضات دائما، بيعمل قصص. طلعوا مثلا، لا هدول فيهم سكر على الوجه بلاهم. تعي شوفي هدول بيحبون الاولاد قلتي؟ هدول هيك اشياء. انا حياتي بجيب لهم اكياس هيك صغيرة مشان ما كترهم. طيب خلص هاتي لك، هاتي عني انا ما في، انا بس قولي لي ما بدي. طيب ايه تعال ندخل. شوفي شو شفتي؟ يي هدول بيحبوهم هيك شيء، بس كانوا يجوا اكياس صغيرة. هدول هن بدك منهم؟ ما كثير عم يرغبوا الامانة. خلص بلا لا تفكري بالموضوع. لا تفكري دغري، ما في اسرع مني انا قرار يعني. هيك شغلات بحبوا الدبدوب هذا. في هيك شيء بيجوا مع شوكولا بيحبوا. ايوه. هيك اشياء. في هيك هدول، تعي شوفي هدول، بعرف انا بحبون. اوه هدول ليش كنت جيب منهم لمريم، تتذكر؟ اخذ لك هيك منهم. في هي، في اللي فوق. في جاي 12 حبه هاي. هي حليب. بدكم الشوكولا؟ تعي هاي الشوكولا، تفضلي كمان 12 حبه، حطي لهم اياهم. تفضلي تفضلي يا عزيزتي. شو لسه في عنا؟ انا بدي يخرب بيتي الواحد، بس شو هاي؟ كثير في اكل، كثير في اكلات. طلعوا شو في، شو في كل هالشي؟ ليش وقت كنا صغار ما كان في كل هالشرك وكل هالقصص وكل ما بعرف. كان كيس بطاطا ديربي، اوه اذا ادم اذا هيك نزلنا اشترينا كيس بطاطا ديربي شغلي. بعدين نزل السمروت، تتذكر السمروت؟ لا. بطاطا سمروت ما بتعرفوه؟ ساعته الفينات، شو بدي فيكم؟ شو بدي؟ مين ما بيعرف بطاطا السمروت؟ وكان ايدينا كلها تصير كاتشب، اخر شيء نعمل لهم هيك، حطوا تحيط نشيل الكاتشب منهم. لا بنقول كاتشب، الجبنة. جبنه. الجبنة تعلق بالايدين، واخر شيء واسناننا صفر تصير شيخنا يطلع بشع. بدك شاي؟ طبعا شاي، بدنا شاي. لك والله بتاخذوا هالظروف علي ما علي، ما بحس واحد حاله عم يشرب شاي. في تفاحتين. الله يرحمك يا شاي كرزه ويا راس الحصان. في عندي كرزه بس ما فتحتها. طيب. ما بشربها. بكفي هاد؟ ايه هذا فيه منيح. طيب. ايش في؟ شاي اخضر. صح صح صح. انا احيانا ما عم يكون عندي zero سكر. في عندي. عرفتوا بدي الحق المنسف، بدي الحقه بشاي اخضر. في عندي شاي اخضر. ليش ما عم تعملي لي وقت ما بيكون في عندي بيبسي diet او 7 Up diet او كينزا diet؟ تفضل سيد راس، تفضل. عم بيقولوا لي لحقيني بكاس شاي، مثل اليوم هلا اكلت شو اسمه سمك لازم وراها شاي اخضر يا حبيبتي مشان ضل واحد محافظ على style ه. كبسولات اذا بدك. لا لا. اي كبسولات؟ الماكينة الثانية. والله ما بعرف وينهم، وين حاطينهم. كونوا هون قدام، تعي. مو عندك هدول عجب؟ لا مو هدول. روما عم نجيب منها، بس عنا منيح هلا. جديدة. هاي شوكولا ولا شو هاي؟ شو مكتوب؟ نابولي؟ شو نابولي؟ شو قهوة ولا شوكولا ولا شو هاي نابولي؟ والله قهوة مبين، خلينا نجربها. خلص اللي عندك. لا لا نابولي لا. تعال هون. بدي اجربها. يا ريت. تحضر من مزارع معتمدة وملتزمة. ايوه نسكافيه، نسكافيه اسبريسو نابولي. نسكافيه اسبريسو نابولي، يعني اسبريسو حياتي. اسبريسو. ليك ليك، هي شخطة وحدة ما بتطول عندي، بحط تنتين مع بعضهم لانه تعال. تنتين مع بعضهم. بجيبوا كل شيء لهم. عند اللي بدي اجيب شغله لالي بتضيق عينهم وما عندي، وبصير ما عندها مكان. خدوا هلا، خذ لها كل الشيبسات اللي بالمحل، كل البسكوت وكل عيفيني حاجتك مشيني. بفضحك انا، بفضح انا بعكس بس اروح على البيت. الرجال كلهم بيخافوا من فضيحة المرأة الا انا بطلع بفضح. بس اروح على البيت، أنا بس اروح على البيت رح افرجيكم الخزانة. ايه اخذه. وعندك شو اسمه عندك هلا، خذي كل شيء، واخر شيء بدي اخذ علبة صار ما عندها اماكن، كل اماكن التخزين ما رح تخرب. خذي بدي ارد، اجاني اتصال. منيح خلصت. يلا مش حتسوى على كيفي. لا دقيقة دقيقة بس ابعت. مش حتسوى على كيفي. ماستر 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 ماستر. بحكي معك بعدين بسرعة. انا عشقي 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 الماستر. طبعا فيها وفي الثاني، هاي النوعية انا كثير بحبها. بدك 5 دقائق تخرب لي بس. تعال شو عم تحكي مع مين عم تبعت؟ برجع بحكي معك بعدين. اذا اخرب لك. لا اذا بدك 5 دقائق. تعال هون حياتي منزلين ماستر. ايوه بالله. هدول بيكون في عندك اماكن مو؟ لهدول عندك اماكن. هات كلها موجودة هون. ماشي كلها. ماشي. بس ما هذا ما في غير منه هالخلص. ايه الحمد لله. رح اخذ فرق. علبة قهوة هيك قد ما لها مكان بكل البيت، كل المخازن شفتوا اللي فوق واللي بتحط سيبها وبتعربش لفوق ما عم توصل عم تحط سيبها وما عم توصل للاخر. ما قصدي شيء حبيبتي، ما قصدي شيء. بدي اطلعك بسنتين هلا. سدوا. تتذكر؟ ما فينا فاتحة بحبك. شو بك حبيبي؟ في كثير هي هذاك اللي بتحبه حماتك. شيبسات. ايه ما يهون حماتي بس تجي بجيب لها. انت بتحبه ونحن بنحبه. حتى الاولاد كثير كثير بحبوه. okay شو ضل كمان؟ اتوقع هيك كافي يعني. كانه ما عجبك الحديث؟ انا تمي خيطته. ليش؟ عملت هيك. ليش؟ كيف بيحبوا هذه؟ لا ما في غيره. في هذا ال orange، هذا ال orange. ننوش الاولاد ليل نهار حطوهم على المعكرونه. هذا شو، شعيريه؟ شعيريه. اول شيء رح اخذ المعكرونه، المعكرونه من لما جيت على الامارات بستخدمها كثير كثير بحبها. ايه بس انا بستغرب من الاولاد من هي الاصابع ما بياكلوا. ما كنتي اول تعملي لنا مع جبنه مع هيك؟ هي صارت، لا قصدك مع البقدونس. في هذا هاي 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 هاي, هاي مرتبه. ايه مع بقدونس وجبنه موزاريلا او فيك تعمليها مع جبنه كعاب من هدول، جبنه عكاوي طيبة بتطلع. فينا نعملها بهاي، فينا نعملها بهذا الشكل. خدي خدي امسكي لك واحد. بس بس. انت الطبخة اثنين بكفوا؟ ايه. لعائلتنا بكفون كان اثنين؟ هاي تنفش. تنفش. طيب وخدي اثنين من هدول لكان. ما بحب هذا الشكل، خلي الشكل الثاني. شو دخل هذا الشكل؟ نفس الطعم على فكرة بس غير شكل. ضحكوا عليكم. في الصدف، بدك الصدف؟ الصدف فيك تمكسي، تعملي mix صدف مع لا بحب شكل واحد، خلص رح اخذ هاي. طيب. بدك اخذ لكم صدف؟ لا لا حاج. في هذا كمان الشكل طيب. لا ما بحب يعني حلو الشكل. روحي روحي، لسه بدك شيء؟ هون رز، بدك رز؟ لا عندي عندي رز صن وايت بتاخذي منه. نانوش ما بتغير عن الرز، بتعمل منه. يلا. الله لا يحرمنا، اخر شيء اطبخي لنا معكرونه يا عمري، ملوخية. شو بدل المعكرونه؟ ما فيهم شيء والله غير شكل. ايه. ليكي هون عاملين عليهم هون عاملين عليهم عرض. نفس الشيء على فكرة. لا مو نفس الشيء، عم تاخذيهم بالمفرق رح يضربوا لك سعرها بالمفرق. ايه صح صح. لا شيلي منيح، انتبهنا. عن جد كنا انكسرنا هلا. شو بتزعجني؟ كنا انكسرنا. إذا أخذت شيء. بس اللي أخذتيهم شو ما في أي هن هدول ما عاملين عليهم عرض. طلعي طلعي هونيك جنبهم شوفي. الصدف عاملين، مو الصدف هدول، شوفي هذا اللي هون يا عمري، هذا اللي ما في، كله نفس الشيء، كله نفس الشيء حياتي. الله افتح عينك وقعتك كسرت. على فكرة نحن بننبسط على العروض كلياتنا، كله مين ما بيحب العرض؟ كل النساء بتحب العروضات، العرض والطول كلهم. هون بدك شيء من هون؟ اندومي؟ يا ساتر. بتعرف شغله انه الكواب بحس طعمهم غير. طبعا غير، بهاراتهم غير، قصصهم غير. كم واحد عم تاكلوا اندومي؟ بس بس اشفي. قال بس بس اشفي، ما عم شوفكم. عم شوفكم انا. قصص ماجي شيء بدك؟ بدك حبيبتي هلا ماني نازل بتكنا بعدين بنجيبه. بتكنا عجبتني. هذا البتك بعدين بنجيبه. بتكنا. هلا خلينا نخلص. شايفين بتكنا زوجك لما بتكنا. في كل الواحد يتبتك له شوي كل فترة. لا عم هون يا عمي. هلا ما عنا البت. مرتديلا بدكم؟ والله الاولاد ما كثير صايرين، بس رح اخذ وحده اذا اشتهوا. طيب. بس ليش تاخذ هي؟ شوربات ماجي ما ماجي هيك قصص. كبيرة؟ ما بصير طبعا خدي التغذية على فكرة هاي البقرية، البقرية عفوا. ولا بدكم دجاج؟ ما بحب البقرية. خلص خدي هاي ومشي. خلص. تمام. لا شوربات ما بدي، لا حدا يعمل علي. خل، خل ابيض لازمني. لكن بيقولوا خل التفاح قال كل يوم معلقه. ايه شايفين؟ معلقه. انا بعرفه بيهدي مع المي، الواحد يشرب على الريق او قبل النوم. قبل النوم. هلا انا سمعت كمان طريقه ثانية، توم على الريق. والله جربه، بدي اجرب لي اشوف. انا سمعت بس ما جربت دي، انا سمعت بس ما جربت. المهم الحمد لله بوس ايدكم اذا بستفاد اسيد بس بشرب ما عندي يكوي. بس انا بعرف خل التفاح. لا لا ما لازم، لا رمضان عايشني. من رمضان لرمضان انا ما بستخدم. بتعرفوا اللي عندي. بدك شيء من هون؟ خليني اشوف حبيبي، عم تصير لازم كثير اشياء، فانا كثير اشياء بتذكر يعني ان شاء الله زهايمر. الهي بس في التسوق بصيبك زهايمر، بس نرجع بترجع. هذا الشيء الوحيد ما في، ما في يصير زهايمر، ما خرج، صعب صعب. بالتسوق، بس بالتسوق يجي الزهايمر. بس بالتسوق صعب كثير هذا الطلب، صدقني. ما في شيء، ما لا لا، ما لازم شيء، بس يعني هيك يعني مرور الكرام، عرفت؟ ما بصير يعني. هذا السكر عم ناخده هلا، هذا منيح، هذا منيح. هذا السكر بحطه خشنه هذا ولا لا؟ ما بيدوب، ما ما بيدوب بسرعة. هذا منيح. هذا اخذنا منه مرة. ايه، وهذا منيح كمان، كلهم منيح. ما في منه كبير؟ ليك قدامك حبيبي. ايه. بس واحد بس. من شي اسبوع وصلت من الماركت كبير، بس لازمنا يعني. بس لا لا، مو فوق الشيبسات، طحنتهم. طب صحي هذا خلص. okay. يلا تفضل يا عزيزتي. يلا يا عمي، رح نجيب سلة هون ثانية. قصص ال diet. ال diet نحن بس عن اسم، بس ما بنقدر. النية النية يا حياتي، النية، النية. النية. طب وين بدي احطها؟ خليها هون؟ ايوه هون. روح جيب وحدة ثانية يا عمري. يلا يا شاطر انت. في منك اغراض البيت لازمنا ولا مو لازمنا؟ لازمنا، صح؟ okay. هلا شوف، انا اخذت من هاد. كراميل هذا يمكن، صح؟ ريحته حلوة وقتها نقيته انا. ايه. في بدي اجرب. اي واحد؟ ورجيني هاد. هلا انا جوز هند ما كثير برغب، بس شوف شو هاد. طيبة. لا بس هذا اطيب. خليني خليكي على هاد خلص، هذا ريحته طيبة. بضلك تشكلي تشكلي. أيوة شو بعرفان هو؟ خلص، كيف مثبتة على هذا الكلور نفس الشيء. لا ريحته قوية، ما راح يعجبك الورد. wow، لا والله عجبني، سكري بس ايه. ريحته قوية بس. والله قوية. هاتي نعنش الاغراض. هلا كنت عم بقول لها ثبتي، رجعت اخذت شغلة بتعجبني. خلص okay. هذا ريحة الليلكي، ايش اسمه؟ ما بعرف. رجعية ما طيب. ما طيب بس ريحته خفيفة. الجاردينيا. رجعي العود بوقت على اساس ناخذه نجربه. ايه. يا فكر العود. اسكتي من شما هش بجب تسرب لنا الغنية، يا الله بنسربها بس بالوقت يعني بكون ها مثل هلا مثلا مكتفي، مرقنا منها هيك كلمتين انه قبل ما تنزل بيومين تقطع، بس مو لسه هذيك لسه بدها. شوي كبير بس ما نزلنا. لا خلصي عملنا. okay يلا الحمد لله. ماشي. بدي اكل، استني ما خلصنا ولا لسه انت هيك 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 قدك لسه عم بوسع العدسة انا. شايفين حجم الطق. يلا. واك واك. لاقت لاقت. اسمع شو، لا عن هذا تبع الثياب. في شيء هاد. هذا مشان شو؟ بجننوا بجننوا هدول نيهات الدم والبروتينات. شو دم وبروتين؟ شو دم ما دم؟ هاد ولد عم يبكي، ولد عم يبكي، خلينا نهرب. ولد عم يبكي. وهاد. ايه ايه جيبوا لي عندي، ادحشوا لابنك في اذني. ايه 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 هاتوا اكثر، بس حطوا على كتافي. okay. okay هدول هن هدول بجننوا. حبيبتي ضروري نطلع من هاي المنطقة بسرعة بسرعة، هذا شكله مطول هو. شو عم شوف شغلات لازمني. هدول لازمين. لا بدي للتنظيف. شو للتنظيف؟ اخذنا كلور واخذنا التنظيف السريع هذا عرفته؟ ايه لا ما عرفته، يلا بس بنعرفه هلا بنتعرف عليه. وينه؟ كسرتها لننوش. هذا ما بحب اقطعه، نظفت معه الكرسي كيف بسبب. حبيبتي انا بدي اصير راقب الكاميرات او اصير راقبك لإلك كمان. بحس انك عم تشربيهم. بحس انه ننوش واصله معها لمرحلة قد ما تحب التنظيف والمنظفات، عم تتعاطى منظفات. انا متاكد. انا؟ تتعاطى منظفات. لاحظوا عليها بس، شوف الشغلة تعجبها الريحة كيف تعطي رده الفعل. بتعملي يعني بدها تشرب منهم، بدها تشرب منهم بتحسوها. انا هل عندنا اكياس قمامه؟ امبارح جبت لي. صح امبارح جبنا. امبارح جبت لي، واليوم الصبح ايه. بحط بالكيس الصغير. امبارح انا مو جبت كيس. ما في خلص هدول عبس. مو اخذتي هداك اليوم اسفنجات؟ لا نص راحوا للتعزيل. نص راحوا للتعزيل؟ لكون عم يتليفوا فيه. يا بأم العيد يكون عم يتليفوا فيه. هلا هلا هدول نوعيتهم منيحة. وينهم؟ اين هنن؟ بتجيبي بدي منهم؟ الوان. ما هدول بعدين بقول لك music له ساعة. بعد. هدول بيقولوا عنهم مناح. بيقولوا؟ حبيبتي هدول المناح. هي يمكن. هي. لكن ارجعي العمل بتنزل ما بتطلع. يفضح عينك. ما بخل روحي من هون. هدول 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 المناح، تعي تعي. هدول بظن هدول، ما بعرف. انا بعرف. ما بعرف. زمان ما كان يجوا بالوحدة هدول وتيجي كبيرة ومرتبة، تروح قرن ما تهتري. والله خليك يا هدول. ايه خليك يا هدول، برافو عليك، هدول بيجوا اسمعي. تعي حبيبتي، تلا كسر الوان وهلا تلبقي الوان وتعي. بدك شيء من هون؟ عندك دواء الغسالة؟ عندي. من هاد بناخذ منه. عندي عندي عندي. مشان يصيروا يحطوا اثنين اثنين؟ لا. ليش بدي يحطوا اثنين اثنين؟ وحدة بتنظف تخرب الدنيا. وينه؟ لا ما في. ما في. بدي خلص عوضك على الله. بس هذا هذا هو حبيبي الداك، بس يجي منظف مطهر، هذاك المطهر ما عاد كثير غبت له. تمام. هذا منيح يعني. يلا ماشي، يلا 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 حبيبتي، يلا حبيبتي، تحملت كثير، انا تحملت كثير يا حبيبي. شو مشان علكة الشعراوي صاير عم ينزلوا منها طعمات وحركات؟ ناخذ بالفواكه؟ والله نحن متعودين على هي. ما بعرف اخذ لهم فراولة للاولاد ولا فواكه. طب ما عمي نحن جماعة الشعراوي هيك. هلا جيت عم جيب سيروم للدقن، قام طلعوا شي شفت هون، طلعوا طلع في عنا قصص نحن الشباب اكثر من النسوان، اقنعة للوجه، ليكو ليكو لتنقية البشرة. خليت ريتش الصبح يحط من الغسول تبعي نجربه. طلعوا لل غسل وجه منعش وما بعرف واقنعة وقصص. عم لازم صار هلا في محلات make up للرجال. مو make up، عناية بالبشرة ال make up. في لازم يكون في هلا محلات كمان لنا نحن، يعني بيطلع لنا، عرفتوا؟ هذا بجيب منه عشان اخر فترة اذا عم تشوفوا طلعوا كيف، فبحط منه سيروم بيخليها هيك دائما طرية، طريقه سبله بسبلها هيك بنعمها، عرفتوا؟ كتر السشوار لانه مسشورها وهيك فبتخشى. وانا سبحان الله وين عربايتنا؟ يا اخذوها؟ انا سبحان الله بشوف شعري طلعوا ما انعمه، ما بيقول هيك لحيته، طلعوا ما اخشنها، يا ريت شعري خشونته. كل شيء بالعكس. ما علي جاينا بكره المدارس على قلم، على محاية، على براية، على قسط المدرسة، على دفتر، على كتاب ضيعته. كلهم هيك، كلهم هيك. ما لسه ما لحقنا نتنفس، ما لحقنا نرتاح، بس شفنا غير عطلتهم خلصت. يطولوا بس، ما اسرع العطلة، ما اسرع العطلة. طلعوا وراي كلهم. بدك تبلشي لهم انت تعملي حسابك حبيبي من يوم التنين. تروحي بقى اجيب له قلم ومحاية وبراية ودفاتر وخذ بقى. بدك شي دواء غسيل؟ لا عندي. ها؟ هذيك في دواء غسيل. عندك؟ منيح. وشو وين صاروا هدول ماكينات القهوة؟ هيك. تعال. منيح ما نسيت، كنا رحنا. قلت لها تعي وين رايحة؟ بدها تروح تلحق السحرة، خلصت مصلحتها، خلصت اغراضها وبدها تروح تلحق السحرة. بدها تنسيني ماكينة القهوة. تعالوا هون الكهربائيات، شوفي. انت ما بتحبني؟ شلون لك يا اختي؟ ليش ما عم تجيب لي المكنسة اللي بدي اياها؟ رح جيب لك حبيبتي، بس انا بدي اشوف من وين مصدر منبعها، نشوف ايش القصة يعني، نشوف بلكي بنزل الراتب. بنزل الراتب. حبيبتي في هديك القهوة، ماكينة القهوة كان عامل عليها offer هذاك اليوم شفته، يمكن هاي؟ ما بعرف. معقولة هاي كان سعرها شي 6000؟ هيك كانت عند ال دايا هو بعت لي صورتها. بعت لي، هيك كانت عند الزلمة. بعت لي صورتها، خليني اشوف هي نفسها. عامل عليها offer، كان سعرها كان شي 6000 وشوي، عاملها عليها الكارفور ب 2000، عرفتي؟ في هي 2000. في هي 2900. ايه والله هي هي يا ننوش. لحظة، لا مو هي هي، يمكن هاي اللي قدامي. هاي اللي قدامي. ايه ليكا ليكا هاي. هاي 2008. اوه رفعها صار 2900. هاي هي والله العظيم. شربني شربني منها فنجان غير شكل. لا هاي بس بدي اعرف، شايفه بتعمل كل الانواع حياتي، طلعي بتعمل كثير اشياء. شايفه hot water بتعمل انه مي سخنة، وال long وال coffee، اسبريسو، كابتشينو، بتعمل والله لاتية. هلا بس هي بتوقع بالدبل. ايه بتحب، هاي بتحطي بقلبها هون بن الحب، بتحطي هيك. وين الحليب؟ عرفتي؟ بظن هون الحليب، هاي فيها بتسخن يمكن. ما بعرف. ما بعرف. ولا مشكلة، امور تعليمية بنتعلمها يعني عليها. اكيد فيها، ما بصير ما يكون فيها. ليكي ليكو الماكينة، هذا هون بيتعبى المي، عرفتوا؟ انا عجبتني، ايه بنحطها بالمطبخ، عجبتني والله. بس بدي في نوعيات، لسه في نوعيات ثانية افضل. هي عجبتني okay، بس حسيت لسه في نوعيات. هلا اللي عند امك هالقد كبرى. ما هو ايوه اللي عند امك كبرى هيك. ما بعرف اذا في منها هون ولا بدي اطلبها من برا. كثير كبيرة. لا تبعت فنادق صغيرة، شو جاب؟ ما بتعمل كثير. مول اهلي عندهم وحده، هديك غالية شوي، سعرها شي تقريبا على هون شي 6000 درهم، بس رهيبة، بتروح كثير. كبيرة كثير يعني. حبيبتي قهوة، عشاق القهوة، عرفتي؟ ما بعرف، ما اتسرع اخذها برايك؟ مجربينها هي انتم بتعرفوها لهي؟ سؤال. بنجربها. عندكم منها؟ انا جربت منها، شربت قهوة عجبتني، ال coffee مو الاسبريسو، عمل لي شو اسمه، فعجبتني. ما بعرف. عقلها فيها ريتش. ايه والله عجبتني، عجبتني، طلعها هيك ثقيلة وكذا، وبدك تعمليها double او single، يعني فيها شو اسمه. فخبروني مجربينها شيء هي، حدا عنده منها؟ ما نتسرع، مشي مشي، بجوز اجيب نفس اللي عند امي، امك ثم امك. ايه ليش لا؟ okay يا جماعة، هدول بس اغراضنا، ننوش ما بدها تكتر. كرمال هدول اكثر شيء. ايه ايه صح صح، ننوش ما بدها تكتر، لسه مدحوش هيك وهيك وما عرفتوا، مشان لانه تاخرت على وقت السهرة، فبس جابت هدول، انه ما بدها تكتر، خبرتني قالت لي تاخرنا خلينا نروح بعدين بنرجع. بكره هيك. شو بدها؟ شو في؟ على الاكياس الضروري، بس حطي بالكيس. فكرة نحن عنا الاكياس هدول بمصاري، عرفتوا؟ الكيس 25 فلس، شايفين باركود تبعه؟ هدول من شان ايش هي الحركة؟ انا بصراحة لصح انه 25 فلس ولا شيء، يعني كل 4 اكياس بدرهم، بس الفكرة وقت اللي بيكون في، هلا انا قلت له دحوشون دحوشون مشان يحافظوا على البيئة، عرفتوا؟ ما شاء الله العالم عم تكتر، البشر عم يكتر، فاذا كل بيجيك واحد بياخذ كيس شيبس بده يحطه مثلا بكيس، عرفتوا شو؟ فهن بهالحالة صار مثلا اذا ما له داعي واحد ما ياخذ معه كيس، بقول له بلا كيس. فهلا يعني بدي احط لي شي 20 كيس، هذا عبي عبي ركب داخل، ما في فلوس، ما عندي فلوس، ما في ما في فلوس صديق، ما في. ركب زيادة داخل هالشب. ايه مصاري هدول يا صديقي، مصاري فلوس 25 ولا 25 فلس، بطلع باخر السنة دفع لي انا 20000 درهم بس اكياس نايلون. شوفي ما بكفي اكياس زبالة واكياس مشكلة صغار. لا تطلع، انا معصب من مرتي افش خلقي فيه. اقسم بالله انت مو طبيعية، انت مو طبيعية. قالت لي رح تدفع 1000، 3 درهم وشوي دفعنا حق اكياس، والله 1007 درهم طلع الحساب، هلا صار 1010 من ورا الاكياس. ضاع عين عينك يا كم حبيبي، نحن بنحسب هون لما عملتي لي discount، برافو عليكي. اها وفي ال 996 4 دراهم. ايه لانه في عندي انا هذا ال share تطبيق، نزل تطبيق الكارفور، عملوا لي خصم، شكرا لكم كلهم. شغله مستقبلية يا عمي. okay. بدي اشيل الحشرة على قولتك. حشرة شو؟ بشره. هي بشره. لازم مرطب. اطلعي هلا رطبي، رطب انا هون، اطلعي اطلعي بعدين بنجيب، جبنا كل شيء. thank. في الفاتورة، فاتورة، فاتورة، فاتورة.